دزي معاهم، فهمتي؟ دزي معاهم parce que حنا غادي نجيبو لك الرقاد، هذه sûr et certain. ولا نسيتي؟ الو، تليفون مني انا ندير لك قضية في البلاد، تهديد على المباشر. امولة الذكاء، الكلمة هذه تستعمليها على جال ال buzz، c'est tout، على جال اللايفات. هذه الكلمة تستعملها في اللايفات وديرتها. يا حفيظ يا ستار، يا حفيظ يا ستار، يا حفيظ يا ستار. كي تبغي تهضري على الشكاوي وتبغي تهضري، روحي هنا نهضر معاك، روحي هنا نهضر معاك، روحي. كي تبغي تهضري على الشكاوي تبغي تهضري القانون الجزائري يحاسب عليا التشهير، كون انت الاولى اللي زميتي فمك. راكي في des années تكشفي في بنات بلادك بالكذب باش تدي les vues وتخلصي الدراهم. انا وحدي من العائلة تاعي عندي زوج دايرين لك قضايا، ما هم مؤثرين، ما جبدوك، ما هضروا عليك في السوشيال ميديا، ما والو، وذاكرتهم يا مولات الذكاء بالاسم واللقب وكل شيء. انا وحدي عندي معاك، عندي بنتي عندها قضية معاك mineure en France، وراني جاياتك في المنطقة اللي تسكني فيها، راني جاياتك وندير لك ال live تبعك، راني جاياتك في المنطقة اللي تسكني فيها. عن بالك انا يا ولادي سترو في البطاطا الام ولا عطاوهم les bonus؟ جيتي ديريني ضحك قدام الناس، عشت انا دايرتك ضحك قدام الناس. خلينا من هذا ال sujet.